السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في إطار لا بريباراسيون كونكور ONE غادي نشوف واحد السلسلة ديال كيو سي ام. بالنسبة لكيو سي ام راه بليت ايتيليزي في لي كونكور، كيتحطو بزاف في لي كونكور، وهادشي راه مقتبس من الامتحانات السابقة. غادي نشوفو كالك نوسيون دي باز، وغنشوفو كذلك ايدونتيفيكاسيون لي زابارياج ديال لي بروتيكسيون، وكذلك كالك نوسيون ديال لي ريسك إلكتريك. غادي نشوفهم في هاد الفيديو ان شاء الله. اذا نبدا على بركه الله. وبالنسبه لي نوسيون دو باز راه اي الكتريسيان خاصو يعرفهم. داكوغ. اذا غادي نشوفوا بروميير كيسيون. pour tester la bobine d'un contacteur on utilise un ampèremètre ولا pour tester la bobine d'un contacteur on utilise un ohmmètre. donc la bonne réponse شنو هو الثانيه، يعني on utilise un ohmmètre. عندي واحد الكونتاكتور بغيت نعرفها واش خدامه ولا ما خداماش. كنجيب الملتيمتر ولا الميتريكس، كنسيليكسيوني لا بارتي اومتر، وكنشوف بعدا لا بوبين هي الاولى ا و ا2. الا كاينه لا كونتينيتي دونك راه مزيان، الا كان مقطع دونك راه بوبين مهم بوبين ما خداماش. ديك الساعه كنتقل لي كونتاكتور ديالو، كندير الان و 2، كندير مثلا الملتيمتر في البورن 1 وفي بورن 2 باش نشوف هذاك الكونتاكت واش خدام ولا ما خدامش. اش كندير؟ كنشد بالطورنافيس، كنورك على ديك بارتي كنورك عليها، وديك الساعه لا صونا يعني التفيرما راه مزيان، وكندير دوطخ كننتقل الكونتاكت الاخر لا ميم شوز. هذيك لا بارتي قلت لكم ديال الطورنيفيس كنورك على ديك باش نسد انا دوك الكونتاكت مانييلمون. داكوغ. اذا هنايا راه غادي نستعمل لومتر. انتقلوا هذا السؤال الثاني. Un disjoncteur différentiel permet de protéger contre les défauts d'isolement ou là un disjoncteur différentiel permet de protéger contre les surcharges. بالنسبة la bonne réponse هو premier choix، يعني un disjoncteur différentiel permet de protéger contre les défauts d'isolement. حيت disjoncteur différentiel أصلا كيبروتيجي هو les personnes contre les contacts directs et contacts indirects. بالنسبه للكونتاكت انديريكت هي عندها العلاقه بهاد لا كيسيون ديفو ديزولمون. يعني مثلا كان شي ماس اكسيدونتيل، مثلا واحد مثلا لافلانج، واحد الماشين مثلا ديال الصابون مثلا كان فيها واحد لا ماس، اش كيوقع؟ ما كيوقع دو اوتوماتيكمون كيمشي لا طير، يعني تري سونسيبل. هاد ديجونكتور ديفيرونسيير كتلقاه كاين ديال 30 ميلي امبير، يعني بلا سونسيبيليتي. فاش كيكون شي كورو كيسيركيلي في لا طير اوتوماتيكمون كيديكلونشي. داكوغ. وكونتاكت ديريكت هي مثلا شي كابل مثلا كونتاكت ديريكتومون ديال بيرسون، مثلا شي بيرسون توجه في واحد الكابل اللي كونديكتور فيه الضوء، تا كذلك الديجونكتور كيديكلونشي. ان شاء الله مزال ندير واحد الفيديو على لي كونتاكت ديريكت ولي كونتاكت انديريكت، حيت هاد الدرس راه مهم جدا وديال لا سيكوريتي ولا سيكوريتي باقي. ان شاء الله غادي نطرقوا فيديوهات على السيكوريتي حيت كتحط هي بزاف. ودابا اي سوسيتي دابا خاصها معيار ديال السلامه، يعني ما خاصوش يكونوا فيها لي زاكسيدون، يعني العامل البشري راه مهم بزاف. ولا كانوا الحوادث بزاف مثلا في شي سوسيتي كتكون ديك الشركه عندها واحد الصوره ناقصه، يعني براس خاصها تكون زيرو اكسيدون. داكور. اذا ننتقلوا لهاد لا كيسيون. ان غولي تيرميك n'a pas de pouvoir de coupure. un غولي تيرميك a un pouvoir de coupure. بالنسبه للغولي تيرميك كيبروتيجي لي سيركوي كونتر لي سيرشارج، ما عندوش هو علاقه بالبوفوار دو كوبير، ما كيحل ما كيسد ما كيحلش شي ديفو، ما عنده حتى حاجه. دونك هنايا ان غولي تيرميك نا با دو بوفوار دو كوبير، ما عندوش هو البوفوار دو كوبير. داكوغ. دونك هنايا ان كونتاكتور ان بوفوار دو كوبير ولا ان كونتاكتور نا با دو بوفوار دو كوبير. بالنسبه للكونتاكتور راه ديجا درتو الكابلاج بزاف، الكابلاج ديال الموتور ا5 درتو الديماراج ديال الموتور. كتلقى الكونتاكتور من واحد ليليمون اللي مهم بزاف في الكابلاج وفي البراتيك. اذا انا كندير واحد لامبيلسيون كنعطي اكسيتي ديك لا بوبين، كديماري الموتور، كنحيد عليها الضوء، الموتور لاري ديال الموتور دونك عندها بوفوار دو كوبير. دونك ان كونتاكتور ان بوفوار دو كوبير، ما كانش دا بوفوار دو كوبير غادي غيولي بحال السيكسيونور، ما يمكنش بحال دونك
دونك الكونتاكتور عندها بوفوار دو كوبير، والسيكسيونور كاين واحد السؤال هو غادي نشرحوه غيجي بعد هذا، هو هذا كو ريسك طون سي اون مانوفر ان سيكسيونور اون شارج. واش ما غادي يوقع والو ولا ارك الكتريكي اكسبلوزيون. دونك في اللوينو غتلقاو بزاف لي بوست الكتريك فيهم لي سيكسيونور، ولي سيكسيونور كاين بزاف في الاندستري. اذا كاين عندي انا واحد بريكوسيون، يعني بعض لي كونسين خاصني نغيسبكتيهم. بالنسبه لي سيكسيونور كما طرقنا الفيديوهات السابقه، نو جامي اوفرير اون شارج، ما عمري من نسدو ولا نحلو اون شارج. الا حليتو اون شارج الله يستر كيوقع واحد الارك الكتريك وكيوقع واحد الاكسبلوزيون، يعني الماتريال السيكسيون كديغرادا، والبيرسون اللي دار داك المانوفر حتى هو غياكل العصا كما كنقولوا. دونك السيكسيونور فيه واحد الخطوره بزاف، يعني الا بغيت نحلو تيكون عندي لو كورو انيل، لو كورو ايتيغال زيرو، لو كورو ايتيغال زيرو. هو داير بحال واحد البوبينه، مثلا واحد لابوبين مثلا كتيماغازي كتشارجا، الا قطعتي هذيك لابوبين كيكون واحد لارك. اذا هذيك لابوبين ديجا قريتو في الالكترونيك دو بويسونس كنديرو واحد ديود اغو ليبر باش ديشارجا. السيكسيونور ما عمرني ما كنحلو اون شارج، علاش؟ حيت لو بوفوار دو كوبير انيل، ولا بغي نحلو خاص يكون لو كورو ايتيغال زيرو. دونك هنايا غيكون واحد الارك الكتريك اكسبلوزيون. Donc, choisis la bonne réponse. Un section n'a pas de pouvoir de copier, un section a un pouvoir de copier. Donc, on a déjà oublié. Donc, la réponse est le seul. Un sectionneur n'a pas de pouvoir de copier, mais deux pouvoir de copier. Donc, هذا سؤال مهم هذا. Parmi ces classes de fusibles, laquelle a un temps de fusion plus rapide? واش classe UR ou la classe AM؟ يعني temps de fusion، يعني باش يدوب دغيا، باش يريبوندي فلا كان شي كورت سيركوي تفيزيونال فيه، حيت الفيزيبل كتفيزيون، الا خدمات كتحرك خصك تبدلها. واش كلاس اي ار ولا كلاس اي؟ بالنسبه كلاس اي ار كتسمى كلاس الترا غابيد، هذا كنستعمل في الالكترونيك دو بويسونس، هذا غابيد. دونك لا ريبونس هو السؤال الاول، هو الجواب الاول كلاس اي ار الترا غابيد بو بروتيجي في الالكترونيك دو بويسونس، كنديرو بزاف التريستور. في كلاس ا ام هو اكومبانون موتور، هذا كيكون في بروتيكسيون ديال لي موتور في الديماراج، حتى هو مزيان، هذا كنديرو في الديماراج ديال لي موتور اسينكرون. دونك هذا كيدير في الاندستري. المهم هذا الجواب هو السؤال هو الجواب الاول الترا غابيد يو ار. Quel élément de démarrage est représenté sur l'image? Démarrage direct premier sens de marche، démarrage étoile triangle، démarrage direct deux sens de marche. بالنسبه هذا هذا غادي تجاوبوا عليه فاسيلمون. هذا الجواب ديالو هو ديماراج ديريكت دو سونس دو مارش، حيت عندنا دو كونتاكتور، عندنا داك المثلث هو الفيروياج ميكانيك ما عمرهم ما كيخدموش او ميم طون. دونك لا بون ريبونس هو تروازيام شوا. اذا هنا كاين او رول برينسيبال دو سيكسيونور، بروتيجي كونتر لي سي انتنسيتي، ايزولي سيركوي الكتريك اون افال، بروتيجي لي كومبوزو الكتريك كونتر لي سيرشوف. لي سيكسيونور ما كيديرش شوا على بروتيكسيون نهائيا. دونك بروميير شوا ما كاينش، ما صحيحش. تروازيام شوا بروتيجي ما صحيحش. دونك لا بون ريبونس هي ايزولي لو سيركوي الكتريك اون افال. فاش كيكون مثلا شي ايكيب خدامه طرافو دو مانتونونس سيغ ان اباراي مثلا ولا سيغ انستالاسيون، لا كان ايزولي، يعني كان ايزولي هاد السيركوي بالسيكسيونور. ولكن كما قلنا قبل خاصني تنحل ديجونكتور، يعني السيكسيونور ما عندوش بوفوار دو كوبير. دونك فيغ اتونسيون لو سيكسيونور، وغيتحط له هادشي راه غيتحط في الامتحان ضروري. اذا نتمنى لكم التوفيق والى اللقاء في فرصه قادمه بحول الله.